الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وصلنا معكم إخوتي الكرام إلى مقام الحجاز. كنا قد قرأنا في الحلقات السابقة مقام الصبا ومقام النهاوند والعجم والبيات والسيقا، واليوم سنقرأ بإذنه تعالى مقام الحجاز. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.